ايه ده؟ ايه ده اللي انت عملته ده؟ نزل ايدك تحت، نزل ايدك. ايه ده؟ انت عملت ايه في سلك الكهرباء؟ ايه ده؟ انت زفت. بص انا بكلمك، ايه ده؟ نزل ايدك، نزل ايدك تحت، نزل ايدك. طب انا دلوقتي اعاقبك ولا اضحك ولا اعمل ايه يا ابني انت؟ ايه ده؟ ايه ده؟ الله يسامحك والله، هبوسه يا ابن الجزمه، هبوسه.